تلفك ازاي؟ حرام عليك تلفك ازاي؟ كلهم بيموتوا. بص الطلبة، لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. بص ده القطر، ده اللي باقي من القطر. بص القطر، بص القطر اتعمل ازاي. عربية، بص عربية اسعاف ما جاتش لغايه دلوقتي للناس. ده واحده دي، لا اله الا الله يا جماعه، عاوزين اسعاف، لا اله الا الله. اهدي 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 بالخفيف، امك موجوده موجوده. لا اله الا الله، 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 لا اله الا الله. سيادة المحافظ اتحرك وجيب عربيات بسرعه استغاثه للناس دي، مفيش عربيات اسعاف جت لغايه دلوقتي. هي حاجه دخلت فيه ولا لوحده؟ من اول ما طلع يا لهوي، لا اله الا الله. ابنك انت لاقيه؟ لا في حاجه مش وانت تصويت الناس حرام عليكم. حرام عليكم، عمال يسالفك ازاي؟ لا حول الله يا رب، لا حول الله يا رب. لا حول الله، لا حول الله يا رب، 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 لا حول الله يا رب. الحمد لله، احمد ربنا. القطر هينفجر يا بهايم. الحمد لله. القطر بينزل بنزين. القطر هينفجر يا بهايم. ده قطر لسه مقلوب حالا يا جماعه. ده قطر لسه مقلوب حالا وهينفجر اهوت، وفي ناس ماتت كتير والله. لا حول الله يا رب، لا حول الله يا رب. في المسافه بين طوخ وبنها. لا اله الا الله، لا اله الا الله. مفيش اي حد هنا ولا حد يتصرف خالص. السلام عليكم. انا مش قادر استحمل المناظر، ناس كتير متعوره وناس ميته وناس عماله تستغيث ومفيش حد. القطر ده خلي بالك هينفجر. القطر لسه هينفجر تاني، يعني عامل يوقع جاز وبنزين ده هو بيصفي بنزين كله. بص منظر الناس، بص ايه في ايه. طب ممكن تحكي لي في ايه؟ قطر اتقلب في طوخ يا جماعه، لو حد هيبلغ. طلبه جايه حالا على الطريق، لقينا حاجه فرقعت، العربيات كلها دخلت في بعض، والحمد لله ان ربنا سترها، ان احنا كلنا كنا هنخش بالعربيات مع بعض. الدنيا اتقلبت. طلبه بصوا، طلبه يا عيني كلها جايه. هو انتوا راكبين منين؟ راكبين منين؟ بصوا الطلبه يا عيني. يا جماعه اللي يقدر يجي يساعد الناس هنا، اهل البلد تطلع من الناحيه دي. بص عم الحاج يا عيني، بصوا بصوا الناس، لا اله الا الله، لا حول ولا قوه الا بالله، ربنا ما يوريكي بقى الناس اللي تحت الارض. لا حول ولا قوه الا بالله. بصوا المنظر، بصوا. ما اعرفش هيئه الطرق الزفت دي امتى الوزير لكل شويه يطلع يتكلم ويقول لك ها الناس دي امتى ربنا يرحمها من القرف ان هم شايفينه دوت. ها كمل الوزير بقى يجي يشوف. بصوا الناس تحت، انا مش هقدر اجيب مناظر. بص الناس، بص الاطفال، بص الناس، ناس جايه من شغلها صايمين. بصوا المنظر، بصوا المنظر، شايفين؟ بصوا المنظر. امتى ربنا يرحمنا من اللي احنا فيه دوت. بصوا الشباب والبنات، بص الست الكبيره فين؟ فين سياده الرئيس بقى السيسي يجي يشوف لنا حل في القطورات اللي احنا فيها ديت.
يغلي الحاجه. بص يا عيني، بصي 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 الام ببنتها. بصوا لا اله الا الله. معلش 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 معلش. سيادة المحافظ اتحرك. شوف العربيات اللي ساعات بتيجي للناس ديت. بصوا الحريم، بصوا الحريم، بصوا الطلبه اهي وراك اهي. بصوا الطلبه يا جماعه. سيادة المحافظ يبعت استغاثه للناس دي بسرعه. مفيش عربيات اسعاف جت لغايه دلوقتي. محاولات الأهالي يا احمد يا احمد محاولات الأهالي لرفع الجثث. يبدو أن بعض الضحايا لا زال على قيد الحياة. يعني بس كل ده بابا خلينا عمرك. ان احنا كلنا كنا نخش بالعربيات مع بعض. الدنيا اتقلبت. طلبه بصوا، طلبه يا عيني كلها جايه. هو انتوا راكبين منين؟